طب ابعت لي رسالة على الواتس كده ولا؟ لا، إذا عايزاهم يردوا على الواتس، إذا على الموبايل ما بيردوش. لا قصدي في متصل كده توصل له، يمكن يعني قصدي لو مش في البيت مش هتوصل له، فاهمة؟ يمكن خرجوا. كان يرد يا ماما لو مش في مش البيت. عارف، بس فرصة يا لولا، ربنا بيحبك. ردوا؟ طب ابعت لي رسالة على الواتس كده ولا؟ لا، إذا عايزاهم يردوا على الواتس، إذا على الموبايل ما بيردوش. لا قصدي في متصل كده توصل له، يمكن يعني قصدي لو مش في البيت مش هتوصل له، فاهمة؟ يمكن خرجوا. كان يرد يا ماما لو مش في مش البيت. عارف، بس فرصة يا لولا، ربنا بيحبك.